درود جمالی حضرت حسن بن علی رضی اللہ تعالی عنہ کا ارشاد ہے کہ جو شخص کسی بھی پریشانی یا مصیبت میں ہو وہ اس درود پاک کو 1000 مرتبہ محبت و شوق سے پڑھے یا سنے تو اللہ تعالیٰ سے پھر دعا کرے تو اللہ تعالیٰ اس کی مصیبت ٹال دے گا اور اس کی دعا کو قبول فرما دے گا اور اس کی جو بھی مراد ہوگی وہ پوری ہوگی۔ دوستو، اس ویڈیو میں 100 مرتبہ یہ درود پاک ریکارڈ کیا گیا ہے۔ آپ اس درود پاک کو 10 بار سنیں گے تو 1000 مرتبہ پورا ہو جائے گا۔ تو چلو مل کر پڑھتے ہیں، اور آپ نے سننا ہے اور میرے ساتھ پڑھنا بھی ہے۔ دوستو، ویڈیو کو لائک فرما دیں اور چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ انشاءاللہ روزانہ کی بیس پر آپ کو درود پاک کی ویڈیو ملتی رہیں گی۔ اللہ تعالیٰ آپ کو جزائے خیر عطا فرمائے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلى آله بقدر حسنه وجماله۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلى آله بقدر حسنه وجماله۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلى آله بقدر حسنه وجماله۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلى آله بقدر حسنه وجماله۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلى آله بقدر حسنه وجماله۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہم صلی علی
محمد وعلى آله بقدر حسنه وجماله. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله بقدر حسنه وجماله. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله بقدر حسنه وجماله. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله بقدر حسنه وجماله. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله بقدر حسنه وجماله. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله بقدر حسنه وجماله. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله بقدر حسنه وجماله. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله بقدر حسنه وجماله.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله بقدر حسنه وجماله. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله بقدر حسنه وجماله. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله بقدر حسنه وجماله. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله بقدر حسنه وجماله. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله بقدر حسنه وجماله. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله بقدر حسنه وجماله. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله بقدر حسنه وجماله. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد
محمد وعلى آله بقدر حسنه وجماله. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله بقدر حسنه وجماله. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله بقدر حسنه وجماله. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله بقدر حسنه وجماله. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله بقدر حسنه وجماله. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله بقدر حسنه وجماله. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله بقدر حسنه وجماله. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله بقدر حسنه وجماله.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله بقدر حسنه وجماله. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله بقدر حسنه وجماله. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله بقدر حسنه وجماله. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله بقدر حسنه وجماله. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله بقدر حسنه وجماله. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله بقدر حسنه وجماله. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله بقدر حسنه وجماله. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد
محمد وعلى آله بقدر حسنه وجماله. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله بقدر حسنه وجماله. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله بقدر حسنه وجماله. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله بقدر حسنه وجماله. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله بقدر حسنه وجماله. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله بقدر حسنه وجماله. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله بقدر حسنه وجماله. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله بقدر حسنه وجماله.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله بقدر حسنه وجماله. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله بقدر حسنه وجماله. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله بقدر حسنه وجماله. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله بقدر حسنه وجماله. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله بقدر حسنه وجماله. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله بقدر حسنه وجماله. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله بقدر حسنه وجماله. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد
محمد وعلى آله بقدر حسنه وجماله. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله بقدر حسنه وجماله. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله بقدر حسنه وجماله. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله بقدر حسنه وجماله. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله بقدر حسنه وجماله. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله بقدر حسنه وجماله. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله بقدر حسنه وجماله. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله بقدر حسنه وجماله.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله بقدر حسنه وجماله. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله بقدر حسنه وجماله. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله بقدر حسنه وجماله. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله بقدر حسنه وجماله. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله بقدر حسنه وجماله. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله بقدر حسنه وجماله. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله بقدر حسنه وجماله. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد
محمد وعلى آله بقدر حسنه وجماله. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله بقدر حسنه وجماله. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله بقدر حسنه وجماله. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله بقدر حسنه وجماله. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله بقدر حسنه وجماله. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله بقدر حسنه وجماله. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله بقدر حسنه وجماله. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله بقدر حسنه وجماله.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله بقدر حسنه وجماله. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله بقدر حسنه وجماله. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله بقدر حسنه وجماله. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله بقدر حسنه وجماله. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله بقدر حسنه وجماله. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله بقدر حسنه وجماله. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله بقدر حسنه وجماله. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد
محمد وعلى آله بقدر حسنه وجماله. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله بقدر حسنه وجماله. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله بقدر حسنه وجماله. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله بقدر حسنه وجماله. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله بقدر حسنه وجماله. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله بقدر حسنه وجماله. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله بقدر حسنه وجماله. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله بقدر حسنه وجماله.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله بقدر حسنه وجماله. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله بقدر حسنه وجماله. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله بقدر حسنه وجماله. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله بقدر حسنه وجماله. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله بقدر حسنه وجماله. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله بقدر حسنه وجماله. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله بقدر حسنه وجماله. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد
محمد وعلى آله بقدر حسنه وجماله. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله بقدر حسنه وجماله. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله بقدر حسنه وجماله. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله بقدر حسنه وجماله. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله بقدر حسنه وجماله.